السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر خالد النجار في حلقة خاصة بسؤال مهم جدا: ايه هو البغيف اللي مجننك، البغيف اللي مشتت دماغك؟ ده نموذج امتحان. قبل ما ندخل فيه هندوس لايك يا جماعة، هندوس لايك ونتابع معايا البريف ده المهم اللي هيجي في البي اينز. خلي بالك بيقول ايه البريف ده. بيقول لي زي هابن. يعني ايه زي هابن؟ انت تملك. طيب زي هابن ايرن فرويند ايه فرويند لانج نيشت geschrieben. ده في بيرفكت. طيب انت ليك كتير ما كتبتش لصديقك او فرويندين صديقتك. weil sie einen Unfall hatten، عشان حصلت لك حادثة. Unfall معناها حادثة، Unfall معناها حادثة. hatten und im Krankenhaus sind، وقعدت في المستشفى. schreiben Sie ihm، schreiben Sie ihm، اكتب له. schreiben Sie ihr، اكتب لها. ضرورة. دور على درس أفعال المتعدية لمفعولين وهتفهم الحتة دي في الفيديوهات اللي ورا. beschreiben Sie، اوصف. wo sind Sie und wie geht's Ihnen؟ انت متواجد فين دلوقتي وحالتك الصحية عاملة ايه؟ خلي بالك يا فاطمة، خلي بالك يا يوسف. begründen Sie، warum، علل او اذكر السبب ليه الحادثة حصلت. schlagen Sie Ihren Freund، schlagen Sie Ihren Freund، اكتب لصديقك اقتراح من اجل زيارتك. Ihr Freundin او صديقتك. طيب ده الحل، ده الايه نموذج الاجابة بتاع هذا الايه البريف. اول حاجة ليبسا، انت بتبعت لبنت ليبا، بتبعت لبنت ليبا، تبعت لولد ليبار. وما تنساش الكوما، ما تنساش الكوما. وبعد كده اول حرف من هنا ايه؟ فيرد كلاين جشريبن، يعني هيتكتب كلاين. لو انت ما عملتش الثلاث حاجات دي هتنقص درجة ونص. يبقى انت دلوقتي خدت درجة ونص، دلوقتي خدت درجة ونص عشان طبقت الحاجات دي. مذكر ليبا، مؤنث ليبه، هتحط كوما بعد الاسم. أول حرف من هنا كلاين، أول حرف من هنا كلاين. Leider bin ich schon seit einer Woche im Krankenhaus. أنا ليا رائد في المستشفى حوالي أو منذ أسبوع. Jetzt الآن geht's mir wieder besser. ما هو قال لك بقى اكتب له أو اشرح له حالتك الصحية، أنت عامل إيه؟ النهاردة أنا اتحسنت. Ich hatte einen، ich hatte einen، أكيد جاية كلمة أنفل، عشان هطي مع أنفل معناها عملت حادثة. هطي مع أنفل عملت حادثة. ماين باين رجلي، ماين باين رجلي. ist gebrochen، انكسرت. mein Weh ist gebrochen، mein Hand ist gebrochen، mein Rad ist gebrochen، عجلتي اتكسرت. mein Laptop ist gebrochen، يبقى ist gebrochen معناها انكسر. und mein Kopf tut noch ein bisschen weh، يعني لسه راسي وجعاني. stell dir vor، stell dir vor، تصور، تخيل. طب لو شلنا دير وحطينا ديش هتبقى معناها ايه؟ خلي بالك، قدم نفسك، قدم نفسك. الله. يبقى انا لو شلت ديش لو شلت ديا وحطيت ديش يبقى معناها قدم نفسك. لو سبتها زي ما هي كده معناها تخيل. بيقول لي هنا بقى تخيل. ein Autofahrer ist ايه؟ bei Rot über die Kreuzung gefahren. في واحد كسر الإشارة الحمراء. er fuhr zu schnell، وعدى بسرعة. konnte nicht mehr bremsen، وما قدرتش ما قدرش يفرمل. und ist mir ins Rad ايه gefahren، وخبطت في الايه في الطارة بتاعت العربية. morgen darf ich nach Hause gehen. بكرة هيتكتب لي على تصريح خروج. بكرة هيتكتب لي تصريح ضعف ايش؟ nach Hause gehen،
بالذهاب للمنزل. بص بقى انت بتقول له ايه بقى، بيقول لك ايه بقى السؤال، اقترح عليه بزيارة في المنزل. مش تصدق، اهي الجملة اهي. لو قال لك كلمة لو قال لك على عنصر فيه شلاج zu besuchen، اقترح زيارة، يبقى هتقول له الجملة دي اهي على طول جاهزة اهي. دي تتحفظ صم، دي هتتحفظ صم. Möchtest du mich nicht zu Hause besuchen؟ مش عايز تزورني في البيت ولا ايه؟ Ich würde mich sehr freuen. انا هبقى سعيد جدا، انا هبقى سعيد جدا. طيب، من ضمن الحاجات اللي هي بتتعمل في اخر البريف، liebe Grüße معناها مع تحياتي، او بتكتب كلمة او بتكتب الايه اسم الراسل الايه الخطاب، اسم راسل الايه الخطاب. تمام. يبقى احنا دلوقتي قصاد خطاب هيجي ان شاء الله في البي اينس. يا ريت يا جماعه تحفظوه صم وتدوه لزمايلكم اللي داخلين على الامتحان. من دال على الخير كفاعله. كان معاكم خالد النجار. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.